السيرو تاع السعله كاين نوعين، كاين سيرو تاع السعله الجافه وكاين سيرو تاع السعله اللي ما تكونش ناشفه، يعني تكون بلي كلاغ يكونوا فيها نخامي كما نقولوا حنايا. بالنسبه للسيرو تاع السعله اللي تكون ناشفه ولا السعال الجاف حنستعملوا حتى 3 خطرات في النهار ولا 2 خطرات في النهار، صباح وعشيه عادي، ونقدروا نشربوه قبل النوم نورمال، ما كاين حتى مشكل. اما فيما يخص السيرو اللي يكون تاع السعال اللي بلبلهم يعني ماشي جاف، كي تكون عندك لي كلاغ وتحس روحك اونكومبري لداخل وما تقدرش تخرج هذوك لي كلاغ، السيرو تاع السعله اللي نشربوه في هذه الحاله حيكون سبيسيالمون باش يذوب لنا لي كلاغ اللي رانا اونكومبري لداخل في القصبات الهوائيه تاعنا، يعني في المجال التنفسي عندنا دي كلاغ ماذا بينا نخرجوهم يكونوا اونكومبري، يكونوا جامدين لداخل. انا لما نشرب هذاك السيرو الصباح في وسط النهار ولا عشيه دو بريفيرونس ما نشربوش او ميم طون اللي حان نرقد فيه، ما نشربوش في نفس الوقت اللي حان نرقد فيه. علاش؟ على خاطر السيرو هذاك رايح يذوب لي كلاغ، ولو كان يذوبوا هذوك لي كلاغ نشربوا مع العشيه يذوبوا لي كلاغ هذوك وانا نرقد مباشره حنولي مكسل، واش يصرى؟ هذوك لي كلاغ يبداو يطلعوا وحدهم وما حش نقدر نرقد في الليل، نتجينا نقعد غير نسعل، سما لي كلاغ هذوك يبداو يبروفوكي لي فلاتو، يديروا لي ان ريفلكس تاع لاتو ونقعد غير نسعل في الليل وما نقدرش نرقد. دونك دو بريفيرونس السيرو تاع السعله اللي يكون لي كلاغ سبيسيالمون تاع لي كلاغ الناس اللي يكونوا اونكومبري باش يخرجوا، دو بريفيرونس نشربوه في النهار الصباح وفي وسط النهار مع العشيه، دو بريفيرونس بعيده على وقت الرقاد باش ما نجيناش في الليل، واذا بديت نخرج لي كلاغ نخرجهم في النهار الاز، ماشي يخنقوني في الليل كي يكون راقد. بالشفا ان شاء الله.